هلا هلا، كيفكم؟ طبعا شايفين هيدا البرد القاسي اليوم اللي صاير اليوم الخميس 10 نيسان. okay، عملت نسكافيه، طبعا المي رح يعني رح تبرد، فانا رح اصور لكم دغري هيك. هيدا اول شي هال mug مكتوب هون Mers always reget. Guys، كتير cute، كتير cute ال mug ليكم. Okay، انا شو بحط؟ انا بحط ظرف واحد نسكافيه 3 in 1 كلاسيك من هيدا، تمام، مع من هذا هيك نحن بنفضي بعلبنا معلقة واحدة بس و 3 معالق أو 4 معالق حليب حليب ومعلقتين سكر بيكونوا مسطحين. أنا كتير ما بحط السكر. فهلا سخنت المي، فبدنا نسكب مع بعض. Okay، بس بدي اشيل المعلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مني رح كله حط مي. شوفوا، بحس كله صح، كله. رح احط شوي مي. صار سيد مش فيني ابدا. الشارع بس المشكلة سخن، فيعني يا الله انا حطيته، بس هو كتير صح يمكن على البرد بيطق. Okay، والله كتير cute، ليكو cute كتير. جايبته هذا لماما، بعترف منو إلي. شفة بالمعلقة. عن جد نسكافيه أنا بعمله منو ناقصه شي، منو ناقصه شي. شفت المكونات اللي بحطها، بس انا بحط معلقة الحليب جبل جبل على المعلقة، معلقة صغيرة بس. هلا اذا 4 يعني معلقتين كبار. يسعديني، يعني my favorite، my favorite اعمل هيك شي. اذا بدكم اياه يكون ice حطوا له ثلج. يلي بحب او فيكم تسخنوا، لا ما تسخنوا، تحطون بقنينة وتخلطون هيك، ما بعرف. مبسوطة، خليني هلا مبسوطة. مثل اللي انا النسكافيه بعمله ما في. لو كان عنا كريمة. على فكرة في كيك، صح؟ Yes، في كيك، عنا كيك مع النسكافيه شي بجنن. عنا الشوكولا، عنا شوكولا، وعنا محشي فواكه هيك. تمام، الحمد لله فيه. الله حيو، هيدي لازم تكون كل صبح. انا ما بسوق كثير اشياء نسكافيه لانه اصلا صغيرة على النسكافيه، بس هيدي الي زمان، الي شهرين ليش شفت انا حتى مع الشوكولا لانه اطيب، بس منه محشي شوكولا صح؟ وعلى البراد قاسي صار. تعالوا ندوق لقمة من الشوكولا، إذا طيب باكل. لا طيب ما شو شو. رح احط قطعة محترمة، يعني ما رح اكون بخيلة. لا لا محشية حرام ظلمتها. رح احط قطعة. حطيت نوعين، حطيت الشوكولا وحطيت الفواكه، وطبعا المنظر بجنن. هيدا مع شوكة محترمة. اللي زمان على هالشغلة، والله اللي زمان عملتها، اللي زمان هلا ساعة يعني أنا إنه المنع إنه اشرب. قديش الساعة؟ عمو خلص الساعة 4، 4:48 دقيقة. شو بدي اوصف لها؟ شو بدي اوصف؟ انا شو بدي اوصف؟ سؤال. تعالوا نزينو. ويا دوب في، بس انه إلا ما نقدر ناخد شوي. ما بيعملوا، انا كنت بعمل كاكاو. اللي قابل حبيبي سلامي أمان لي، لو بيني وبينه أمان ده مهما حبيبي والبعيد الله يجازي. يا ريت فيكم تشوفوا، تعالوا ناخدكم تشوفوا، شوفوا الجمال. هيدا الكاكاو هيك خلى لونه الصراحة. هلا كيف بدي سمي؟ تعالوا نخلطهم، انا حبيبي لسه ما بينخلط، بضل لايك وبضل له لون. ما بدي خلصه، بدي اكل مع الكيك. يا وقع شي من الهوا. غرام. ترويقة، هاي ترويقة ولا هي اللي بده يطلع لبرا، بس انا يهمني عشان بدي الموك. guys هذا والله كرمال التصوير، انا بالعادة ليكم شو بشرب، ليكم شو هيدا هيدا او بغيره، بس كرمال التصوير هيدا. بس انا بالعادة انه بشرب باي شيء، المهم اشرب نسكافيه او كاكاو او حليب اي شيء. اذا حليب بحط له شوية كاكاو مع اوريو. يا خلصوا bye. وخدوا مني هالطريقة بتجنن بتجنن بتجنن، وخلوا المي تغلي كتير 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 منيح. بتحطوا ظرف نسكافيه 3 الوان كلاسيك، بتحطوا معلقة واحدة من هيدا اللي فرجيتكم اياه اللي بيكون بن ما كتير مطحون، 4 معالق حليب ومعلقتين سكر يكونوا مسطحين على المعلقة. ويلي بيحب السكر قوي ممكن تكون جبل، بس انا ما بحب السكر، انا بحب تكون النسكافيه تبعتي مرة، منها مرة ومنها سكرة. بتجنن بتجنن بتجنن. فيكم تحطوا بدل العسل، تحطوا بدل السكر تحطوا عسل، يعني فيكم تحطوني وفيكم تحطوا سوا number 1 و number 2. okay، ميرسي لكم على هالدعم القوي تبعكم، انا كتير بحبكم. bye bye.